أنا أول مرة أشوف سعد الحارثي في هذا الموسم يعود إلى منتصف ملعب نادي النصر عشان يقطع الكرة من الخصم، وهذه قتالية وروح ما تعودناها نحن من سعد الحارثي خصوصا في هذا الموسم. لذلك هناك في إصرار. صرنا عائد من إصابة كبيرة. نعم، لأنه عائد من إصابة ومستوى لا زال بعيد عن مستوى سعد الحارثي في هذا الموسم، ولكن نحن من ناحية المجهود والمحاولات اللي بنشوفها ونشاهدها في فريق نادي النصر ولاعبي النصر في هذا اللقاء بصراحة قتالية عالية جدا، وفريق بصراحة يعني بيلعب بترابط خطوط وبيلعب بمنهجية واضحة، وزيادة اللاعب المهاجم الآخر اللي هو سعد الحارثي يلعب مع السهلاوي يلعب مع سعد الحارثي. هذا الثنائي هو اللي شكل خطورة أكثر. يعني كان النصر كان ممكن إنه هو يسجل يعني هدف ثاني أو أكثر من هدف، لأنه في عدد من المهاجمين وليس المساندة من الوسط أو من لاعبي الأطراف. كابتن حسن، بالمقابل هناك خلل اعتقد في التنظيم الدفاعي الخاص لفريق الهلال. شاهدنا السهلاوي وسعد الحارثي يصلون يعني اكثر من مره الى مرمى دعيه. هو بالفعل زي ما قلت لك، يعني حتى الهدف اللي تحصل عليه نادي النصر كان في هناك سوء تغطيه من الظهير الايمن وكذلك من الاستوبرات، وهذا كان واضح يعني بشكل واضح. وغير كذا انه لما سحب المدرب الهلالي جيرد سرغنام صار هناك فيه ثغرات كبيره في وسط. تحسن اداء خط وسط الهلال بنزول احمد الفريد. لا والله هو ضعف، صارت يعني في نوع من السيطره النسبيه لنادي الهلال بعد نزول احمد الفريد. بالعكس هو ضعف، لان نادي النصر ووسط نادي النصر هو اللي فارض سيطرته اكثر. مع طلوع الغنام صار ضغط كثير على لاعبي الدفاع الهلال، وكان هذا شيء واضح ايضا. وغير كذا المسانده كانت من الظهير الايمن والظهير الايسر في نادي الهلال كانت ضعيفه ايضا جدا، مما جعل استوبرات نادي الهلال مع تحركات سعد الحارثي وتحركات محمد السهلاوي يجدوا صعوبه كبيره. اعتقد انه نادي النصر بالفعل يعني فرض اسلوبه على نادي الهلال وظهر بمستوى يعني ما نقدر نقول مغاير للمستويات السابقه، خاصه ان نادي النصر دائما ما كان يقدم في الشوط الاول مستويات ضعيفه، ولكن في المباراة هذه من بدايتها قدم شوط مثالي، وأتمنى إن شاء الله أن يستمر على المنوال هذا، لأنه راح بالفعل يسبب إحراج كبير للاعبي نادي الهلال. إذا كان نادي الهلال كابتن عبد الله الشريدي لعب معظم مباريات الموسم تقريبا من الأسبوع الرابع من الدوري بمهاجم واحد هو ياسر القحطاني، الآن في ظل الظروف الحالية هل ممكن نشاهد الهلال بالمقابل يلعب بمهاجمين في الشوط الثاني؟ ممكن كل شيء جائز على حسب ما يطلب منه المدرب. اتوقع ان اللي فرق مع الهلال المباراه هذه الشوط الاول ان العوامل اللي كانت تساعد الهلال في الفوز بالمباراه اللي راحت، ما المفاتيح اللعب ما ظهروا بمستواهم، اساس كذا الهلال ما يعني ظهر بمستواه. عفوا اخوي عبد الله، عفوا شوف لاحظ تمركز لاعبين النصر كيف في وجود عددي للاعبي نادي الهلال الان، يعني هنا في وجود عدد، وايضا لاعبي النصر 1 2 3 4 5 والسادس اللي لعب الكوره، ففي وجود عددي، في مجهود بدني كبير ومجهود بدني كبير، او تقدر تقول انه مجهود بدني مضاعف من لدى لاعبي النصر، لانه نحن متعودين انه نحن نشوف الهلال بهذه الصوره من فتره ليست قصيره. هذه اخطر كرات النصر في الشوط الاول. سوء يعني هي تفاهم كبير موجود بين السهلاوي وبين الحارثي. اكيد هي السهلاوي اللي اعطاه البروز اكبر انه بنزول الحارثي، بس اعطاه مجال، اعطاه مساحه اكبر، اعطاه حريه اكبر ينتقل، عكس اذا كان في المهاجم واحد. الشيء الثاني اتوقع اللي ممكن المفروض لاعبين الهلال اللي يتبعونه في السنوات الاخيره في محمد، يعني المفروض يكونوا عارفين اسلوب النادي النصر بغض النظر عن من يدرب نادي النصر.